لو أن الإنسان آمن بالله وعبد الله وأكثر من عبادته ولكن لم يكفر بالطاغوت، الطاغوت كل ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع مطاع. حد العبد بصفته عبدا أن يعبد ربه وخالقه وولي نعمته ولا يشرك به شيئا، هذا حده. وإن خرج من هذا الحد بأن عبد معه غيره أو دونه غيره بأنواع العبادة المعروفة لديكم التي كررناها من الاستغاثة والاستعانة والتوكل والذبح والنذر وغير ذلك، صرف شيئا من ذلك لغير الله لم يكفر بالطاغوت. من اتبع مشرعا من سموهم بعلماء التشريع الذين يشرعون القوانين ويغيرون الأحكام بدل القتل والجلد والقطع أحكام أخرى جديدة من السجن المؤبد والسجن مدى الحياة والسجن كذا سنة والأعمال الشاقة وغير ذلك من الأحكام التي غيرت أحكام الله. من اتبع رجال القانون الذين أطلقوا عليهم رجال التشريع في هذه الأحكام في التحليل والتحريم وتغيير الأحكام قد اتخذهم طاغوتا فكفر بذلك، لأن هذا نوع من العبادة. ومن اتبع من ادعى بأنه شيخ أو شيخ طريقة اتبعه في ترك الشريعة واتباع الحقيقة، وقال له الشيخ إن هذه الشريعة قشور لا يقف عندها إلا من لم يصل إلى الله، أما الواصلون إلى الله والعارفون بالله فقد تجاوزوا الشريعة إلى أي شيء؟ إلى الحقيقة، الحقيقة التي تعرف وتعلم بالعلم الباطن التي تؤخذ من اللوح المحفوظ مباشرة دون المرور على رسول الله عليه الصلاة والسلام. من صدق هؤلاء واتبعهم فقد عبد الطاغوت فهؤلاء طواغيت. إذا لا بد من الكفر بالطاغوت والإيمان بالله معا، والإيمان بالله وحده دون الكفر بالطاغوت لا يفيد. وهذا معنى قولك أيها الموحد أشهد أن لا إله إلا الله، قدمت النفي على الإثبات. أشهد أن لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله، لا مشرع ولا معبود إلا الله وحده.